شكرا على فيديو جديد من لعبة بقاء على قيد الحياة في البحر. شباب طبعا الحلقة الثانية هاي. فشباب قبل لا نبدي ضغط لايك ولا احنا بدينا، بس شباب ضغط لايك اشتركوا بالقناة ليصل كل جديد من اللعبة هاي. مو قلت في نفس الوقت. اوكي رحنا للخريطة. تشتغل الخريطة بالغلط. ارجع يا حبيبي برجع. اوكي رجعنا. ارجع. تحميل. طبعا سويت مي قبل لا ادخل اللعبة من السباحة. هذا مي سويت بعد اكل. شوف على طول ناكل. طلعت السنارة شباب الصيف. السنارة ما يعني المستوى يعني الليفل 13 تفتح سنارة. عن غير ليفلي عن ليفل 1 وهي 16 فالليفل وايد اخر. فشباب اليوم هدفنا انه نسوي دروع. اولا دروع سويت خوذ وحذاء بقالي جست بدايت شباب. فعندنا سكينة طبعا جتنا بالصندوق. صناديق انفتحن شباب فتحتين همتين. وسويت اكس همتين شجرة زرعنا. اليوم راح اسوي واحدة ثانية تنكسر. مو بتكسر. اوكي هذا خشب. ثلاثة خشب. حلو 4 خشب. والله سبب هواي. اوكي لا بعد ليش غير اوكس. اوكي اوكس يا اخي. اوكي لازم يجي. ليش ما يضرب برو؟ المفروض طاني جوز الهند. بس طاني جوز الهند. نروح على الجنطة يمكن الطاني احنا ما ندري. اوكي ما طاني بس الطاني حبوب بذور. ليش؟ نسوي الأكل. نسوي شو عندنا؟ بس مالتنا عندنا أظن صندوق وحدة. هو ما عنده والله. بس أنا شوف والله هذا إذا نقدر نسوي شي منه. هذا مالتين والسكراب الريدة. وأنا هذا خل نشيل كلها حتى تشوف شو نسوي بيه. نشوف. طيب الايرون نحط هذا ما ادري وين. سكينة ما نحتاج عصير بس ناخذ برميل. طيب مثل ما الطانة حلو. هاي الطانة. اوكي اسوي سكراب وحبوب حلو كذا. شو ما درينا نجيب هذاك الصندوق اذا نقدر نجيبه. جبناه ما جبناه مو مشكلة. بس يا شباب نقدر نريد نسوي من هذا. فنروح هنا طبعا نقدر نسوي الأثاث وما يقدر يعني. ورد نسوي تنور شباب. هذا التنور. ولازمنا حديد. الحديد ينفع عم نسوي سراب زيبل. عندنا حديد. هذا حاليا أنا بس وحدة. وبعد ومن هذا شلون اوكي هذا يتحصل. شو هذا؟ لا هو ذا راح علينا. راح وينه؟ هنا اوكي بالمين لأنه هو هذه هم الحديد. يمكن ناكل خلنا نرجع للأغراض. الجسم
هذا الفحم مدري شنو، هذا بتحطه بإيدنا. اوكي بقى كنا الريتين نستعمل صار حديد، صار حديد فيها حديد، وصنعنا من هذا. يطلعنا سنين حلو. راح اعلان شباب، راح اشوف اعلان وارجع لكم. لا ما يصير افتح مدري ليش. شباب جمعت 8 ومنها 2 10 فنقدر نسوي. جت بالعدلة شباب، جت بالعدلة. بس نقدر نسوي لنا فرن. اوكي طبعا تدرون ما اعرف شنو فايدة الفرن، بس نشوف. اظن يطبخ خماتين او يطبخ حديد او اكل يعني. بحطه هنا. ايش نسوي الدبس؟ خلينا نفتحه. اوكي يشوي الحديد. والله لا هذا يفيد حتى يشوي حديد. واقدر اسوي فحم حلو. فحم اقدر بدل الخشب اظل اشوي فيه حلو. جمعنا من هاي هذا بنجي من هذا. اوكي من هنا حمتين. وعنا يسمونه عندنا خشب، فاظل راح اكبر المكان شوي. هون راح اكبر المكان. طبعا هنا صار شوي زحمة. من هنا شلون كبر المكان. هنا اظن. اوكي هنا كبر يعني بعد منا. اوكي اخر ساق لان الخشب ما بنحتاج يعني. نقدر نسوي 3 اشياء جديدات. اوكي فتحت ذني. طبعا بالاخير طبعا راح طبخ. فانا ما تلعبوا ما اقدر حتى اصبغ. صندوق ذهبي لازم نسوي هذا. اوكي نحطه هنا وخلف الكواليس انا نفتحه. نحطه. اوكي لا ما خليل هنا الوقت. اوكي طبعا اللي يقول يعني شلون حصلت هذني شلون نعيش من هذني. صار 2. اوكي انا اقدر اسوي اطبخ او اسوي اشياء. طبعا اريد فحم، اريد احتاج فحم. اوكي صندوق اخر. جيب هاي الخشب نحتاج شباب. ودا الخشب هو يفوت من يمي، بس نبات انا ما اخذ فراح احاول اخذ. لك انا نحطه وانا فوق والراح. هذا صب ما يدفع. لو مناش اقدر اسوي. اوكي اقدر ابني واقدر اصور المكان. ما اقدر اصور. ما اقدر. ليش ما اقدر؟ وخر بسرعة. صندوق الذهبي حلو يعني اذا نفتح شلون نحصل له كلش هواي. وعندنا هذاك راح اعطيه مقوى على هذا الصندوق هنا. مربع كل مربع. اوكي مربع الميت اسمه هذا. ايه خود هنا. اوكي حديد تراب حلو شغلات. هذا شنو هذا؟ اوكي ورق. طبعا نقدر نسوي من هذا علاجات. حلو حلو تمام. وأكل صح شباب. وأكل صح. نشوي أكل. خلينا نشوي وين سمك؟ ما عندنا سمك. فسوينا مويه. اوكي مويه نحتاج. اوكي حط مي. هذا بيش ينفتح اعلان. ليش ما باع شباب؟ شوف يطلع لي. اوه والله بدأ من ساعة. ما ليش ما يطلع لي؟ اوكي تابعوا وياي الفيديو. اوكي شنو حرب الدول؟ العراق اول واحد يهرب العراق. لا السعودية حرب العراق. السعودية حرب ما زال مستمر. حرب العراق. لا اطلع يا رب فتحنا. وايد يضحكون علينا والله يضحكون علينا. حد يصير. اوكي جوان شنو؟ لا ما جوان خلصنا اكل. اوكي لا مدمج. اوكي مدمج. خلينا نسوي نباتات. نقدر منها نسوي.
شو سوى لكم مجسمات ساعة والله بسيطة يعني. جزيرة بس شلون نروح لها؟ لازم اروح ابحث في اليوتيوب حتى اتعلم منهم حتى اعرف نحتاج شلون اروح لها. كيف فتحنا آلة جديدة؟ ما اعرف شو سالفة الآلة الجديدة. طبعا شباب بس متأخر. اوكي مسدس شباب يا فتحة. اوه وش اسوي؟ اكيد يعني اصيد بيه. اوكي لازم نجمع من هذا 6. راح نسوي فكرة بسرعة. هذا سوينا نسوي نجمع مرتين. عدد طيب حاليا عندنا خشب. كل كلمة حصل واحد يرجع اوكي هذا كم عندي 4 ب2. اوكي نقدر نسوي بطرون. نجيب البوكس. لا راح يصير اكثر ما نفتش. حلو. لا عطشان. اصبر. اوكي جوز الهند وقعنا. اوكي جوز الهند موتين. حلو جوز الهند يفيد. جوز الهند ما ترى بيه مي يعني اكيد يعني هو ما تشرب جوز الهند يسمونه. فنزرع شكله. اوكي فناكل جوز الهند. هم يخرج جوع. يشبع العطش وهم يشبع. واو زود 10 يشبع 50. والله حلو. هاي الشجرة مليان. أنا أكيد هم نستفاد من الشيء. طيب الأظن 1 صار يسوي مطرون. هو اللي بس بواحدة. قال بس جست بليد مش قد نسوي نفسه جست بليد وانا جست بليد. اوكي 7 من هون نقدر هنا هسه اجيبه بس صفر. طلع هذا اكو بعد من هون هذا 7 سنين بالطريقة هيجان بالكرافت دايما كان نسوي 2. اوكي نريد ماكو. اوكي هذا حطينا 2 كفو والله 2. ايش قد صار عندي؟ هنا 5 7. اوكي كمل صار 4 كمل 20 ثانية. اوكي خلينا نجمع الشيشيات من هنا. خشب كل شيء يفيد. خلينا نرجع لنا خشب 20 ب10. حلو. هم 20 ستاك يعني باعتبار. جيب اوكي ليفل 9. راح افتح البو شباب. يا البو سنارة راح اقول اصيد. حلو شلون كذا عشان نجيب البطل. سوينا 1 اوكي. طبعا اكل عنا جاهز بالخواطي. مش مشتاق سير خليه يروح سيارة يجيب فحم. كرافت تيبل تستبليت معدل كافي. جيب افتح استبليت. حلو كمل الدروان وزادت لنا 1. نشوف لعب. الله والله هذا صار عندهم موت الدفاع ترى 8% دفاع. طبعا ناقدر حتى نسوي ايرون.
شباب نوقف هنا. فشباب وصلنا لنهاية الفيديو. إذا عجبكم حطوا لايك وشير بالقناة، حطوا لايك حتى تتابع بويس يصير شباب راح يكون عجيبة ما عرفنا. اوكي منا نقدر الله ما كنا اوكي دبينا طعم لا ما كنا طعم حتى شوفوا بعد كم دقيقة. اوكي بس خلنا ناخذ في الفيديو شغلات لما سكراب خشب طيب. فشباب انا نهاية الفيديو. اذا عجبكم حطوا لايك في القناة، ان شاء الله يعجبكم القارة مالتي. فشباب باي باي.